مرحبا، كيفكم يا متابعين حلوين؟ أنا نحن اليوم إنه ننزل على الشارع ونسأل العالم أسئلة، واللي بيجاوب على السؤال صح رح نعطيه جائزة. مرحبا، كيفك عمو؟ يا اهلا وسهلا يا عم. أنا بساوي مسابقات، ماشي نساوي معك مسابقة؟ اهلا وسهلا، جاهزين. أنا تفضل اسحب سؤال. اقرأ. ما هي أول زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم؟ السيدة خديجة. صح. مبروك، تربح معنا. ماشي، يسلم. من هو أول من قال بسم الله الرحمن الرحيم؟ سليمان عليه السلام، هود عليه السلام، ولا آدم عليه السلام؟ مين يا ترى؟ عيد الثلاث أسئلة شو؟ سليمان عليه السلام، ولا هود عليه السلام، ولا آدم عليه السلام؟ سليمان. برافو عليك، صح. تربح معنا صحن هذا معمول. هذا إلي. صحة وهنا. من ماذا خلق حواء عليها السلام؟ من تراب، من نور، من ضلع آدم؟ من فرع آدم. وحش، صح. هات جائزة. صحة وهنا. اصحاب. من هو سيف الله؟ خالد بن الوليد، عثمان بن عفان، عمر بن عمر بن الخطاب. عمر بن صالح. خالد بن الوليد. صح، تربح معنا صحن هذا معمول. من هو النبي الذي لم يمت إلى الآن وما زال حيا؟ مين؟ موسى، عيسى، نوح، سيدنا نوح عليهم السلام. مين؟ سيدنا عيسى. وحش، صح. صحن كعك لي. صحة وهنا. سلم ايديك. وصينا شيء؟ يعطيك العافية. الله يخليك، مع السلامة. كمان إذا بتحبوا هالنوعيات من الفيديوهات، تمام، قولوا لنا مشان كل أسبوع أسبوعين نساوي لكم فيديو حلو مثلكم. توصونا شيء حلوين. مع السلامة.